السلام عليكم يا شيف. اليوم ان شاء الله غنديروا ان كاطو اللي سميناه سيترون اي شوكولا اللي فيه 4 ديال لي زيتاب. دونك اول ايطاب فيه هي ان بسكوي اموند، لا دوزيام ايطاب كونفي سيترون، لا تروازيام ايطاب اون غاناش سيترون، ولا كاتريام ايطاب اون موس اونكتيوز شوكولا. اول حاجه غنبداو بها في لو كاطو ديالنا هو لو بسكوي كيف ما ديما. بالنسبه لهذا البسكوي اموند غادي نحتاجو البيض ديال البيض، سكر سمول، صفر ديال البيض، بيضه اونتي و لا فارين، لا بودغ داموند اكبال والزبده دايبه. اول حاجه غنبداو بها في لو كاطو ديالنا هو لو بسكوي اللي غنحتاجو نمونطيو فيه لي بلون ديالنا مع السكر كيف ما ديما، اون مورانغ. كنمونطيو لي بلون شويه بشويه مع السكر حتى كتكون عندنا اون مورانغ طالعه مزيان. من بعد كنزيدو الصفر ديال البيض والبيض اونتي، ميلونجيو كامل لي دو زاباراي. ومن بعد في اخر حاجه كنزيدو لا فارين ولا بودغ داموند اكبال و لو بور فوندو في الاخر. ديما كنزيدو السكر شويه بشويه. دونك كما كتشوفوا لي بلون ديالنا اما طلعوا دابا طالعين واجدين، غنقصوا شويه من لا فيتاس وغنزيدو الصفر ديال البيض والبيض اونتي. ما نميلونجيوش بزاف، غير شويه ونسكتوها صافي. اخر حاجه كنزيدو هي لي ماتيير سيش اللي بقاو عندنا اللي هما لا فارين ولا بودغ داموند اكبال، وفي الاخر كنزيدو الزبده دايبه. نيطاليو لو بسكوي ديالنا ونديروه في ان فور بدرجه الحراره 160 170 لمده 12 حتى 15 دقيقه. كنزيدو لا فارين بيان سور تكون مغربله ولا بودغ داموند اكبال. كنميلونجيو ديما لو ميلونج ديالنا من تحت للفوق. نحاولوا ندخلوا لي زانغريديون كاملين في بعضياتهم حتى ما يبقاوش عندنا دوك لي غران ديال لا بودغ داموند ولا فارين. اخر حاجه كنزيدو لو بور فوندو نوازيت والبسكوي ديالنا واجد. ناخذوا اون بلاك بستيل بات ديالنا ونيطاليو. هاد لا روسيت كيما ديما كتعطينا غا اون دومي بلاك على حساب الكاطو اللي غنخدموا به. دونك نتوما كيبقى لكم لو شوا ما بين ديروها فوا 2 ولا فوا 3 على حساب لا كونتيتي ديال لي كاطو اللي بغيتو تخدموا. كتكون ليبيسور ديالو شويه طالعه على حساب هاد لا بلاك اللي خدامين فيها. دونك البسكوي ديالنا وجد. ندخلو دابا للفور كما قلت لكم درجه الحراره ما بين 160 170 لمده 12 ل 15 دقيقه، وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لو كونفي سيترون. من بعد ما درنا لا بروميير ايطاب اللي هو لو بسكوي اموند، ندوزو دابا لا دوزيام ايطاب اللي هي ان كونفي سيترون اللي غنحتاجو فيه لي زيست سيترون، لي سوبريم دو سيترون، ان جو دو سيترون، سكر سمول و لا بات داموند. دونك الطريقه ديال هاد لو كونفي سيترون غادي نميلونجيو هاد لي زانغريديون كاملين سوف لا بات داموند هي الاخرى. ابخي كناجوتيوها دوزوها في الميكسور حتى كيولي عندنا ان كونفي. على بركه الله كنديروا لي زيست سيترون. هاد لي زيست سيترون قبل ما نخدموا بهم كنديروهم في واحد شويه ديال الماء سخون باش نحيدوا منهم ديك المرورويه ديالهم ما يبقاوش مرضين. عاد كنصفيهم. دونك كنديرهم هما الاولين في لاكاسرول. كنزيد لي سوبريم ديال السيترون، كنزيد لو جو و سكر سمول، وكنديرها فيها مهيله وكنغومي بوندون 15 مينوت حتى كيشرب لو جو اللي عندنا كيولي ثقيل، وكنبقى نحرك. حتى كتولي عندنا اون ماس اللي هي ثقيله شاده في راسها شويه. عاد كنزيدو لا بات داموند في الاخر وكندوزوها في الميكسور. كنبقى نحرك بحال هكا بوندون واحد 10 مينوت ولا 15 مينوت. عاد كنزيدو لا بات داموند كيما قلنا. دونك كما كتشوفوا لا تيكستور دابا ديال هاد لو ميلونج اللي درنا تقالت. دابا غنزيدو لا بات داموند كامله بدقه واحده، نحركوها واحد شويه ابخي غندوزوها في الميكسور صافي. نحيدوها من فوق العافيه. نحاولوا نمالاكسيو هاد لي زانغريديون كاملين. ناخذوا ان بول شويه غارق باش ندوزوها في الميكسور على خاطرنا. ناخذوا واحد لو بول بحال هذا ونكبوا فيه هاد لو كونفي سيترون اللي درنا باش منين نميكسيو يتطحن لينا داكشي مزيان ما يبقاش داكشي واقف.
لو كونفي سيترون ديالنا هو واجد، نخليوه ابار دو كوتي ونبداو في ليطاب الثالثه اللي هي لا غاناش سيترون. المرحله الثالثه ديالنا في لو غاتو هي غاناش سيترون شوكولا اللي غنحتاجو فيها الحليب، لا كريم، عسل ديال الحامض، جلوكوز اكبال، شوكولا بيستوبيل لي وشوكولا بيستوبيل نوار 55 والزبده. دونك ديما الغاناش اللي كنخدمو لا باز ديالها بحليب ولا كريم، كنديرو الحليب نزيدو عليه لا كريم وكنزيدو لو جو دو سيترون ديالنا و لو غلوكوز. دونك كنديرو الحليب ولا كريم و لو جو دو سيترون و الغلوكوز ا ايبوليسيون. اون فوا تيغلاو كنزيدوهم على شوكولا بيستوبيل لي وشوكولا بيستوبيل نوار 55. كيف ما كتشوفوا خلطناهم بجوج وكنميلونجيو، كنخليو لو ميلونج ديالنا يوصل 35 دوغري، كنزيدو لو بور في الاخر. ولا غاناش سيترون شوكولا ديالنا كتكون واجده. الحليب ولا كريم ديالنا والسيترون هما غلاو كما كتشوفوا. دابا غنخويهم على الشوكولا نوار والشوكولا او لي بيستوبيل ديما على 3 الخطرات، نميلونجي بشويه بشويه من الوسط. ديما لو ميلونج كيكون بحال هاد الطريقه باش نحاولوا ما ندخلوش لها لير بزاف لا غاناش ديالنا، تكون عندنا لا تيكستور ديالها ليس. دونك اخر حاجه كنزيدو الزبده، بحال كنت تذوب الزبده مزيان وندوزوها حتى هي في ميكسور ونبداو في المونتاج ديال لانسير ديالنا اللي غادي يكون فيه لو بسكوي اموند ولو كونفي سيترون ولا غاناش سيترون شوكولا. منين لا غاناش ديالنا وجدات على هذا الشكل هذا، غنجيبو دابا لو بسكوي اللي خدمنا في الاول ولو كونفي سيترون ونبداو في المونتاج ديال لانسير ديالنا. دونك لي زيتاب ديالنا بثلاثه في هذا الكاطو اللي غنحتاجوهم في لانسير ديالنا هما واجدين قدامنا. دونك عندنا لو بسكوي اموند، لو كونفي سيترون ولا غاناش، هادو هما اللي غنديرهم انسير. قطعناهم على هذا الشكل كاري حيت لو كاطو ديالنا غادي يكون كاري، وغنديرو لو مول ديالنا مع البسكوي. دونك لو بسكوي ديالنا ها هو درناه في لو كادر. غناخدو لو كونفي سيترون اللي وجدناه، غنيطاليوه بنكوش رقيقه وابخي غنزيدو فوق منها لا غاناش. دونك درنا لو بسكوي الكونفي سيترون. دابا غنخويو لا غاناش ديالنا ونعمرو هاد لو كاري ديالنا وندخلو للسورجيل. سي بون، لانسير ديالنا ها هو واجد، فيه البسكوي اموند كونفي سيترون ولا غاناش سيترون. غندخلوهم للسورجيل يشدوا في راسهم يقصحوا وندوزو ليطاب الرابعه اللي هي لا موس اونكتيوز شوكولا. المرحله الرابعه ديالنا في لو غاتو سيترون اي شوكولا هي لا موس شوكولا اونكتيوز اولي اللي غنحتاجو فيها لا كريم، شوكولا بيستوبيل اولي، بيستوبيل نوار 55 ولا كريم. لا غاناش الاولى غنديروها بلا كريم ا ايبوليسيون. لا كريم ديالنا غلات، غنخويوها على الشوكولا ديالنا على سور 3 فوا عاوتاني كيف ما ديما. نحركو بشويه بشويه. دونك كنبقاو نحركو حتى كيذوب الشوكولا ديالنا كامل ونخليوها تبرد شويه توصل لا طومبيراتور ديالها 35 دوغري. نمونطيو لا كريم ديالنا ونبداو في لو ميلونج ديال لاموس. لا كريم اللي غتكون مونطي ما تكونش طالعه بزاف، تكون غير مخفوقه، نكريم فواتي باش تعطينا لو فوليوم في لاموس اول حاجه وما ديرش لينا لي غرام. لا كريم ديالنا وجدات كما كتشوفوا، ما طالعاش بزاف، غير مخفوقه. كناخذ واحد لابارتي الاولى شويه كنطلق بها لا غاناش بهذه الطريقه هذه. لا موس اونكسيوز اولي ديالنا هي واجده كتكون على هذا الشكل هذا. ناخذ دابا لو مول اللي غنديرو فيه لو مونتاج ديالنا ديال لو غاتو، نديرو لا بارتي الاولى لا بروميير بارتي بلا موس، نديرو لانسير ديالنا ونسدو عاوتاني بلا موس. دونك لي زيتاب ديالنا ديال لو غاتو ديالنا سيترون اي شوكولا كاملين واجدين. عندنا لانسير اللي فيه لو بسكوي اموند كونفي سيترون و اون غاناش شوكولا سيترون، لا موس شوكولا اونكتيوز حتى هي واجده اولي. دونك اختارينا هذا لو مول هذا بهذا لا فورم هو اللي غنديرو فيه المونتاج ديالنا. كما قلنا اول حاجه غندير لا موس واحد لا بارتي تقريبا لا مواتي نقادها مع المول. ديما نخدم لي بوط هما الاولين، وناخذوا لانسير ديالنا اللي فيه لو بسكوي كونفي ولا غاناش سيترون نديروه الوسط، ابويي
ونسد بلو ريست ديال لاموس. دونك كليتينا دابا لو كاطو ديالنا عمرناه. غنديرو لاباز الاخرانيه اللي هو لي بيسكوي من الفوق. ابويو شويه، ندخلو للسورجال دابا مينيموم واحد 6 سوايع حتى يقصح يشد فراسو مزيان، ونديموليو وندوزو لا بارتي ديكوراسيون ان شاء الله. لو كاطو سيترون اي شوكولا ديالنا ها هو وجد كما كتشوفوا، حيدناه من لو مول. دابا غادي نبولفيريزيو ب لو بور دو كاكاو اكبل وشوكولا نوار 72 اكبل. دوبنا البور دو كاكاو مع الشوكولا، غنخويوها في بيستولي وغادي نبولفيريزيو لو كاطو ديالنا بشويه بشويه. دونك هكا كتشوفوا دابا ليفي ديال فولور ديال لو بور دو كاكاو وشوكولا نوار 72. دونك دابا غنحطوه في لو بلا دو بريزونطاسيون ونكملوا ليه لا ديكوراسيون ديالنا. دونك من بعد ما حطينا الكاطو ديالنا درناه البولفيريزي بور دو كاكاو وشوكولا نوار اكبر 72، حطيناه في لو بلا دو بريزونطاسيون ونكملوا بان باج سيترون في هذا لو فيد اللي كاين ما بين لي كارو. دونك وناخذوا دي فاسيتون شوكولا بحال هكا و دي سيترون كاراميليزي. الكاطو ديالنا وجد، نتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.